السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ صافا لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. دونك معكم مره اخرى شيماء من مجوهرات اميره اللي كنتواجدوا بالضبط في مدينه سطات، زنقه الذهيبيه الرقم 61. وبيان سور راه تنديروا لكم لا ليفريزون غراتويت فين ما كنتو في المغرب. دونك جيسبر انكم تكونوا في الوقيته. نحاولوا نلونسيو لو لايف حتى في انستغرام. فوالا مرحبا بكم بما دخلتوا كاملين. نيزيتي با انكم تبارطاجيو لو لايف. دونك السلام عليكم ناس ديال الانستغرام، مرحبا بكم كاملين في لايف ديال اليوم. بيان سور غادي يكونوا دي زارتيكل ا بيتي بري، غيكون جديد ولا بد، وغادي يكونوا باثمنه مناسبه. دونك بقاو معنا البنات. الا بغيتو تكومونديو لي زارتيكل ديالكم كتختاروا اي موديل عجبكم في اللايف، كتسكرينيو دوزو عندنا سوغ واتساب فيسبوك ميسنجر فين ما بغيتو، اي كتصيفطوا لينا نون برينون ادريس اي نيميرو تليفون بور كونفيرمي لا كوموند، وان شاء الله كتكون عندكم او كور دو لا سيمين. مرحبا بكم. السلام عليكم. سلام لاله رانيا مرحبا. دونك مرحبا بالمتتبعات ديالنا. s'il vous plaît cadeau pour maman chaîne. لا اميمه مرحبا avec plaisir. pour les chaînes cadeau كاينين بزاف. دونك تقدري تاخدي لا شين بوندونتيف، لي موديل 3D، لي موديل ديال سيتي الحبايب، كاين بزاف لي موديل. دونك صيفطي لي ميساج في الميسنجر ولا في انستغرام نجاوبك ان شاء الله. سلام لاباس عليك؟ ديما توب. الله يبارك فيك لاله خديجه لهلا اختك، شكرا بزاف. مرحبا مرحبا بكم، تبارك الله راكم في الوقيته. دونك لايف ديال اليوم ان شاء الله يكونوا فيه دي زارتيكل زوينين، بيان سور دي زارتيكل طوندونس. بقاو معايا البنات، راه يكون جديد. يعني يكونوا لي كوردون، لي زونسومبل، لي براسلي، لي غورميت، لي باك دو مارياج، يعني من كل شيء راه جبت لكم لي زارتيكل. لطيفه السلام عليكم. سلام لاله لطيفه مرحبا بك. السلام عليكم، الله يوفقك ان شاء الله. اللهم امين. لاله ايناس لاله اختك مرحبا. دونك نيزيتي البنات انكم نيزيتي با انكم تبارطاجيو لو لايف سي فو بلاي، غير تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش كلشي يقدر يدخل يتفرج فينا اليوم في لو لايف. غادي يكونوا دي زارتيكل ا بيتي بري ان شاء الله. سي فو بلاي براسلي بوغ اوم ما تنسيهمش. الاخ اسماعيل مرحبا افيك بليزير. دوك لي براسلي اوم نخليهم لي هنا، بقى معايا راه غنوريهم ليك ان شاء الله. بونجور شيماء. بونجور اختي ايمان مرحبا. سلام شيماء. ننتظر في شرف. الله يبارك فيك لاله يسرى مرحبا. هادو بحال هادوك. دونك لي براسلي اوم راه موجودين نتاهما غادي نوريهم ليكم. دونك على بركه الله نبداو ان شاء الله بلي زارتيكل اللي موجوده لكم انا اليوم. دونك اول حاجه هما لي كوردون. دونك البنات لي كوردون اللي تيجيو زوينين هادو في البيزا، سورتو دابا كيف قلت لكم مع الصيف كتلبسوهم ماتشينغ مع دوطخ براسلي تيجيو زوينين. بيان سور كاين هادو اللي فيهم لي بول كبارين دايرين 400 درهم 400 درهم، وعندنا الصغارين اللي فيهم لي بول صغيورين دايرين 350 درهم. دونك هادو البنات يتسمى ستهاب، تقدروا ديروهم كوم كادو بالنسبه للناس الاخرين، تقدروا ديروهم كوم كادو البنات، تقدروا او ميم طون تلبسوهم مع دوطخ براسلي تيجيو غزالين. اهلا وسهلا اختي شيماء. اهلا وسهلا اختي رميساء مرحبا. سلام عافاك باك دو مارياج اختي هاجر مرحبا. تو سويت غير بقاي معايا. دونك هادو البنات لي كوردون راه فيهم كاع لي كولور، اللون اللي بغيتو راه موجود ها نتوما. دونك فوالا اونسومبل ديك ونقل من 2 مليون عافاك. لاله بيجاما ماروك مرحبا. صيفطي لي ان شاء الله سور بريفي نوريك لي موديل، راه كاينين لي زونسومبل بلديين كاين بزاف تشكال فيهم، يبقاي معايا ان شاء الله. دونك البنات بغيت نوريكم اول حاجه بعدا هي هاد السنيسه اللي لابسه انا هنايا. دونك هادي البنات الجديد سي اون كرياسيون لي ديالنا، هادي سي لا مارك كريستيان ديور خلاص لي خارجه تري طوندونس. دونك خدمناها لكم البنات في اون شين فين، وزنا عليها التاج هذا هنا من التحت. فرانشمون غزاله البنات. هاد لا كرياسيون ديال سي دي. دونك هنا كاينه سي دي اللي هي كريستيان ديور، وفيها اون بيتيت غوت هنايا، او ميم طون فيها واحد التاج نازل من هنا. دونك البنات كتجي رائعه. خدمنا لكم في اون شان رقيقه ولكن صحيحه، وتا لو موتيف ديال السي دي صحيح ما كيبومبيش. فرانشمون البنات كتجي غزاله في اللبسه. هادي سي لو نوفو موديل اللي خدمنا لكم، جيسبر انا يعجبكم. فرانشمون انا عجبني بزاف، تيجي حلو في اللبسه. خلاص راه سي تري طوندونس هاد لو موديل كريستيان ديور. اي بور لو بري دايره 1400 درهم 1400 درهم. مي راها صحيحه البنات، التاج ديالها صحيح، يعني ماشي داكشي اللي اون لازير خفيف كيبومبي، نو هادو البنات خدماهم لكم صحيح، يعني داكشي اللي كيبومبي بزاف ما كنبغيوش نخدموه بزاف. دونك هادو البنات لو سي دي اللي فيهم صحيح، وميم هاد لا بتيت كورون اللي هنايا حتى هي صحيحه. دونك سي ان موديل اللي ا نو با ريغريتي. فرانشمون باش هي شان هادي سي اون شان تري جولي، السلسله ديالها رقيقه مي صحيحه، وميم لو موتيف اللي تري سوليد. هانتوما البنات ديت موا كيفاش جاتكم هاد لا نوفيل كرياسيون، جيسبر تعجبكم.
دونك يلاه جبناها فيها لو ستوك. خليناها ليكم دو كوتي، قلت نوريها باش تشوف كيفاش جاتكم. فرانشمون كتجي غزاله في البيس. تقدروا تلبسوها طويله كوم تقدروا تلبسوها قصيره على حسب كل واحد فيكم وكيفاش بغى يلبسها. دونك راه فيها القصيره هانتوما شو كتجي رائعه البنات، حلوه بزاف البيسه، زوينه. يزين يامك لاله سميره، زوينه هادي. الله يبارك فيك لاله اميره لهلا اختك. دونك مرحبا هانتوما البنات، تجي رائعه. جيت معطله يمكن لا بالعكس جيتي في الوقيته تبارك الله عليك. دونك يلا كنت كنوريهم هاد السنيسه ديال كريستيان ديور. سا سي لا نوفيل كوليكسيون اللي خدمنا. السنيسه ديالها رقيقه مي صحيحه، ميم لو موتيف سي دي ماشي داكشي اللي تيبون بها البنات. هادي الي سوليد، لو موتيف سي دي صحيح، وميم هاد لا كورون تاهي صحيحه. دونك ماشي دوك الرقاقين ديال 600 700 درهم هذوك ما درناهمش. هادي باغ كونطخ الي سوليد. فوالا البنات صحيحه وكتجي ديال طول لي جور. دونك فوالا جيسبر تكون عجباتكم. انا فرانشمون عجبتني بزاف، دوكو تنبقى لابسه في عنقي. فوالا هانتوما تجي حلوه. دونك نيزيتي با البنات تسكرينيو اي حاجه عجباتكم يدوزوا عندنا سو بريفي. الا بغيتو تعرفوا عليها بلوس دانفورماسيون ولا بغيتو تكومونديوها صيفطوا لنا نو برينون ادريس و نيميرو تليفون. بيان سور لا كومونديتو دابا كتوصلكم لا كوموند ديالكم او كور دو لا سيمين. دونك في هذا في وسط لا سيمين كتوصلكم لا كوموند ديالكم. اونكا بالنسبه للناس اللي باقيين كيسافروا لبرا باغيين كلكو زارتيكل وعندهم شويه الوقت، يعني باقا لكم تقريبا هاد لا سيمين تقدروا تكومونديو فيها في وسط، توصلكم لا كوموند في وسط السيمانه قبل ما تمشيو لبرا. بالنسبه للجاليه المغربيه اللي كلشي كان برا وحاولوا دابا انهم يدخلوا، راه كاينين لي موديل البنات بالنسبه اللي باقيين هنايا. دونك راه كاينين لي موديل اي لا ليفريزون راه كتكون في وسط لا سيمين. شحال دايره هاد السي دي اختينوها. دونك هادي 1400 درهم 1400 درهم صحيحه، ماشي داكشي اللي خفيف. 1400 درهم 28000 ريال. دونك راها صحيحه البنات وديال دائما، يعني فريمون ماشي خساره فيها، كتلبسوها فريمون صحيحه وديال طول لي جور. دونك فوالا نكملوا ان شاء الله بوغ لي شين ديال لويز. البنات جبت لكم كذلك هاد لا شين ديال لويز. هانتوما نوريها لكم كيفاش كتجي. هذه غزاله كتجي في البيسه. نحاول نلبسها لكم باش تشوفوا كيفاش كتجي البنات. واش تصوب سلسله رقيقه بزاف دغيا تقطع. اختي جليله بالنسبه للسلسله رقيقه بزاف ولكن صحيحه ديال دائما. لو فيت ان السلسله تقطع ولا ما تقطعش ما عندهاش علاقه بالرق ولا بالغلط ديال السلسله، عندها علاقه بالاسباب. الا تجرات راه كتقطع اي سلسله، يعني واخا حتى هذه اللي غليظه لا جريتها بجد غادي تقطع، سي نورمال. دونك كاين اللي كانوا عندنا ديال لوي فيتون قل منهم في لو بري دايرين غير 600 درهم وتبارك الله صحيحه. كانت عندنا سلسله ديال لوي فيتون غير 650 درهم ورقيقه مي تبارك الله صحيحه. وهذه خلاص زايده عليها في لو بري، يعني ثقيله عليها. مي البنات كونوا هانيين من ناحيه الصحه فريمون ديال طول لي جور. اي البنات بالنسبه للسلسله ديال لويزا عندي لكم هذا الموديل. دونك هذه اون فيت كانت واحد لا كرياسيون ديال كليون ديالنا. دونك سي لو موديل باتما اون فادير، شافتو من عند باتما اي كومونداتو لينا او بلوتو خلينا فيه ان اوتر موديل بالنسبه لي كليونت اللي بغاوه. دونك هذا سيتي اون كوموند ديال واحد لا كليون ديالنا خداتو من عند باتما. فوالا سا سي لو موديل ديالها فرانشمون غزال البنات. وخلينا منه واحد اخر كوم سا عجبكم نصاوبوا لكم نو كوموند. كتجي فيه لويزا، يعني لويزا حره 21 كاره هانتوما، وفيه حجيرات هنايا في الخضيضر وفي الغوز وفي البيض، وفيه هاد النونه نازله. فرانشمون رائع لو موديل غزال تيجي في البيسه. اي لاشين ديالتو راها صحيحه هانتوما. نيزيتي با تسكرينيو اي موديل عجبكم. دونك هذا البنات سي لو موديل باتما. بالنسبه لا بغيتو دوزو عندنا سو بريفي كوم سا نعرف اين موديل دويتو عليه، حيت واحد لا كليونط كانت شافتو عندها وصيفطاتو لينا اي خدمناه ليها. هانتوما تري جولي ديال طول لي جور، سي تري شيك البنات. انا نعطيكم لو بري ديالو. فوالا شوف لي ديال الحسين زوينه بزاف. الله يبارك فيك لاله اميره، يزين يامك لهلا يخطيك. شتي 9000 درهم هادي 65 ماشي 9000. دونك هذا البنات داير الثمن ديالها 8000 درهم هانتوما 8000 درهم.
دونك هي باش زوينه تقدروا تلبسوها طويله كوم تقدروا تلبسوها تشوكر بحال هكذا تسدوها في هاد لي زانو هاد شفتوا ها نتوما تسدوها تشوكر تجي في هذيك اللويزه نازله رائعه ها نتوما غزاله كتجي في البيسه ابخي هنا عندكم لي زانو تسدوها فين ما نتوما عجبكم شفتوا تجي رائعه البنات بور لو بري داير الثمن ديالها 8000 درهم 8000 درهم ها نتوما شوفوا لو موديل كيفاش داير دو بري نزومي لكم عليها ها نتوما 8000 درهم البنات 8000 درهم 160 الف ريال ابوبخي 800 اورو فوالا فيها اللويزه 21 كاره تري سوليد تري مودرن تري توندونس هانتوما فيها الموديل الفروج دونك هاد البنات 8000 درهم نيسيتي با تسكرينيوها لا عجباتكم فوالا وعاوتاني نوريكم واحد لو موديل اخر حتى هو ديال لويزا اللي هو هذا هانتوما البنات هذه حتى هي موديل ديالها غزال فوالا دونك هذه كتجي بحال الا مضفوره من الجناب سامبل وفيها اللويزه حتى هذه الفغي لويزه 21 كاره فوالا شيماء السلسله ديال السي دي ما كايناش لي بسلسله غليظه الا كانت بليز وريها لي لا جيجي لا بالنسبه للسي دي هي هذه اللي عندنا دونك هذا البنات الا درتو فيها سلسله غليظه غادي تجي يقدر ما تجيش زوينه بزاف هاد لا كرياسيون تجي زوينه مع سنيسه رقيقه شفتو كتجي حلوه في البيسه فوالا سينو الغلاض لي غادكو ديالهم يلا غادي نخدموهم غادي يكونوا غادكو ثقيله فيها السي دي مي لاشين هكا ديال تو لي جور هاد البنات سي برومي راها صحيحه ماشي داكشي اللي خفيف رقيقه وي ولكن صحيحه البنات ديال تو لي جور فرانشمون سي تري جولي وهي اللي مزينها انها رقيقه ماشي انها غليظه يعني من داكشي اللي رقيق وصحيح نتو كتجي روميه هكذا خفيفه ورقيقه وتجي تو لي جور هانتوما البنات الا بغيتو تسكرينيوها ودوزو عندنا ان شاء الله سور بريفي بوغ لا كوموندي فوالا وعندي لكم البنات هاد السنيسله هادي حتى هي غزاله ديال لويزا دونك كتجي فهاد اللون خضر هنايا وهنا كلها بحال الا مضفوره من الجناب هاد البنات كتجي فيها سلسله غلظ من الاخرى شفتو دقيقه داير الثمن ديالها 10300 درهم 10300 درهم اللي هي 1,006,000 ريال هانتوما نيزيتي با انكم تسكرينيو اي حاجه عجباتكم يدوزوا عندنا سور بريفي ان شاء الله هانتوما رائعه كتجي في البيسه وبالنسبه للبنات اللي شان كذلك عندي هاد لو موديل دونك هذا حتى هو موديل غزال هانتوما قاد لي براسلي ديالي هانتوما البنات بالنسبه لهاد لو موديل هذا حتى هو كتجي فيه سنيسله ديال الشوبار مع هاد لي بوندونتيف تري سوليد كيجي رومي بالنسبه للبنات اللي تيبغيو بوندونتيف رومي هانتوما تيجي رومي فيها نزومي حتى في الانستغرام فوالا لي في تيجي بوندونتيف رومي صحيح لاشين شوبار ديال تو لي جور اي بور لو بري داير عطيني كالكولاتريس هانتوما البنات نيزيتي با تسكرينيو اي موديل عجبكم يصيفطوه لينا ان شاء الله سور بريفي دونك هذه البنات دايره 3800 درهم 3800 درهم 76000 ريال غزاله هذه ايزينيا مكلاله سكينه مرحبا فان كليف اللي لابسه سي تو بلي ا كومبيان لالا سناء دونك بالنسبه لا غورميت فان كليف هذه فيها 4 ديال لي فان كليف 1 2 3 4 دونك فيها 4 ديال لي فان كليف صغار دايره 5000 درهم 5000 درهم 100000 ريال فوالا دونك هذه 4 ديال لي فان كليف 5000 درهم 5000 درهم لا غورميت ديال فان كليف اي لا شين بوندونتيف كيف قلت لكم 6800 بلوتو 3800 درهم 3800 درهم 76000 ريال ابوبخي 380 اورو فوالا ندوز لكم ان اوتر موديل دو غورميت دونك بالنسبه للبنات اللي تيعجبوهم القشيوشات جبنا لكم هذا لو موديل ديال القشيوشات اللي تيبان خفيف مي إلي تري سوليد او نيفو دي موتيف هانتوما دونك هذا البنات لي موتيف ديالو غزالين هادي ماشي دوك سنيسات قشيوشات اللي بلديين هادي شي حاجه اللي فريمون تري شيك روميه بزاف لي موتيف ديالها هما فيهم دي كور تري سوليد بور لي موتيف هادو قاصحين بزاف يعني ما تيبومبيوش نازله فيها واحد المثلث هنايا من جهه لا فيرميتور وهاد السنيسه ديالها حتى هي راقيه بزاف شفتوا هاد لو موديل دو شين شي حاجه اللي ما مطلياش بزاف هاد لاشين اللي كتكون شوبار اوفيرت شو سي بارمي لي شوبار اللي كتجي زوينه في اللبسه شوبار اوفيرت يعني راقيه بزاف حتى فاش كتشوفها هكذا ملبوسه
تجي راقيه ولي موتيف ديالها صحاح. دونك دايره 2800 درهم 2800 درهم فوالا 56000 ريال ابوبخي 280 اورو. اللي في عنقك شحال جاوبيني؟ لاله سميره. الوغ اللي في عنقي هي هاد لاشين ديال سي دي كريستيان ديور داير الثمن ديالها 1400 درهم 1400 درهم. دونك درنا ليها ان بيتي بري باش كلكم تقدروا تشريوها. هذه البنات السلسله ديالها رقيقه وي مي صحيحه. لو موتيف ديال سي دي ما تيبومبيش يعني فريمون صحيح. وميم هاد التاج اللي نازل من هنا حتى هو صحيح يعني ماشي داكشي اللي رقاق فريمون صحيحه البنات. وغادي نخدموا لكم وحده بحالها مي رق منها غتكون ناقصه عليها في لو بري. مي هادي بوغ البنات اللي باغينا فريمون صحيحه هادي لي موتيف ديالها صحاح. وغنخدموا لكم وحده اخرى رقيقه عليها حتى هي صحيحه بيان سور. الوغ فوالا البنات دونك هادي داير الثمن ديالها 2800 درهم 2800 درهم 56000 ريال. دونك بقاو في لي غورميت كاين حتى هاد لي موديل ديال الفروج لا غورميت ديال الفروج اللي كتجي على هاد الشكل. دونك هادي فيها حجيرات في الغوز وفي البيض لاشين ديالها شوباغ رقيقه وفي هادي بتيت كوت هنا في جناب. دونك لو بري ديال هادي البنات 3800 درهم 3800 درهم ابوبخي 380 اورو. الحويلقات اللي دايره عافاك شحال لالا تيتا. الوغ بالنسبه لي بوك اللي دايره ديال لوي فيتون ها نتوما كيفاش دايرين. دونك هادو البنات دايرين 1400 درهم فوالا 1400 درهم 1400 درهم تجي فيهم 20 كليف 20 كليف هنايا ولوي فيتون. الوغ هادي البنات صحيحه ماشي دوك لوي فيتون اللي خفاف. هادي قاصحه فريمون تري سوليد يعني غليظه ملي كتوركوا عليها راه صحيحه ما كتبومبي ما والو. دونك هادو لي بوكل فريمون ممتازين خدمه مفينيه وشي حاجه تري شيك حتى من ناحيه القصوحيه راه سي تري سوليد. دونك بور لو بري 1400 درهم 1400 درهم 28000 ريال ابوبخي 140 اورو. فوالا لي في دونك فيهم دو 20 كليف هنايا اي لو موتيف لوي فيتون في التحت تيجي غزال. هذه حتى هي البنات شي حاجه اللي ممتازه او نيفو دو الصح ديالها يعني ماشي داكشي اللي رقيق فيه غير الشكل. هذه باغ كونطخ فيها الشكل اي او ميم طون الصح ديالها وتجي حلوه في البيسه. هانتوما لي في تجي غزاله في اللبسه. دونك تقدروا تسكرينيوها البنات اللي عجباتكم يدوزوا عنا ان شاء الله سور بريفي. تجي غزاله هكذا نازله وديال طول لي جوغ سورتو مع هكا دي توربون ولا هذا كتجي زويونه فوالا. الوغ نكمل لكم البنات بوغ هادي دايره 3800 درهم الا بغيتو تسكرينيوها 3800 درهم فوالا. عندي كذلك لا غورميت ديال جاكوار موديل ممتاز هانتوما. دونك هذه البنات فيها واحد البارتيكولاريتي غزاله من هاد الجهه حصيره شفتوا هاد الجهه حصيره فيها جاكوار مشبك صحيح. هاد لا بتيت 20 كليف نازله هنايا فيها 3 ديال السميسلات. دونك هنايا فيها دي شينيت نازلين ومن الجهه الاخرى فيها الحصيره. شفتوا البنات لو موديل ديالها تري جولي دايره 5200 درهم 5200 درهم هانتوما. تقدروا تسكرينيوها البنات يدوزوا عندنا سور بريفي كاين حتى لا باك ديالها وكلشي 5200 درهم 5200 درهم فوالا تجي غزاله. شوفوا لي البنات هاد لو فيت انها فيها حصيره من هنا والسنيسله من هنا عطاها واحد لو كوتي مودرن فوالا 5200 درهم 5200 درهم 104000 ريال فوالا البنات. الوغ وعندي لكم كذلك لي تشوكر. دونك البنات لي تشوكر ديال العنق بحال هذا الموديل هذا فوالا فوالا لي في. بالنسبه للبنات اللي تعجبوهم لي تشوكر عندي لكم هذا الموديل. شوفوا كيفاش جات مع السنيسله غزاله جات كتحمق هانتوما. نطلعوا شي شويه باش تشوفوها فوالا. هانتوما لي في جات مع السي دي غزاله مع الكريستيان ديور غزاله بزاف. هانتوما بوغ لو تشوكر ديال 20 كليف كتجي فيه 20 كليف هنا الوسط حجيرات هنايا في الجناب اي دي غوت شفتوا. بوغ لو بري ديال هذا درنا ليه ان بري بروموسيونيل. نورمالمون البنات داير 3500 درهم تيبقى في 2900 كيبقى في 2900 درهم. هاد التشوكر لو ديرني بري ديالو هذا نورمالمون 3500 درهم اي لو بري بروموسيونيل 2900 درهم 2900 درهم بوغ لو تشوكر. سنيسلا 1400 درهم 1400 درهم 28000 ريال
فوالا دونك سكرينيو البنات اي موديل عجبكم. فوالا عندي كذلك في التشوكر عندي هذا الموديل حتى هو غزال غزال نوريه لكم. غادي نبقى اون زوم حيت كيبان لكم هكذا مزيان. فوالا لي في شوفوا لي التشوكر حتى هو شحال غزال هانتوما. دونك هذا البنات حتى هو رائع بزاف. تيجيو فيه 3 ديال لي سيركل هنايا دو غوت دو شاك كوتي. حتى هو كيجي مع هاد السنيسله رائع بزاف فرانشمون جا معاها غزال. شفتوا هاد التشوكر هذا البنات السنيسله ديالته غليظه غليظه ومتينه يعني ماشي داكشي اللي تيبون به فريمون. السلعه اللي كنوريكم البنات اليوم فريمون داكشي صحيح ماشي داكشي اللي خفيف يعني خدمه صحيحه اللي غادي تلبسوها. اي واخا شويه لو بري بارابور داكشي الرقيق اللي كنديرو هادو شويه زايدين في لا كاليتي مي زايدين في لو بري سي نورمال. ولكن البنات جو فو غارونتي لا كاليتي ديالهم راهم صحاح وديال دائما. دونك هاد التشوكر هذا داير الثمن ديالو 2900 درهم البنات. هذا 2900 درهم. شوفوا لي السنيسه ديالته كيفاش دايره. شوف السنيسه ديالته ممتازه يعني داكشي تبارك الله اللي ديال طول لي جور وصحيحه ماشي داكشي اللي رقيق. الوغ اختحانا بوغ سيتي دايره 1400 درهم 1400 درهم. هادي 1400 درهم 28000 ريال. بونجور الغزاله شيماء تبارك الله عليكم وعلى تعامل الغزال. الله يبارك فيك لاله فاتحه الله يخليك شكرا بزاف على هاد الشهاده الغزاله ديالك. دونك البنات بوغ اللي تيبغيو عندي كيلكو كليون تيبغيو هكذا لي تشوكر شي حاجه شويه ثقيله. دونك تشوكر ثقيل عندي لكم هذا. فوالا هانتوما البنات بغيتو ليا التشوكر اللي شي حاجه فريمون ديال الحضور هانتوما كاين التشوكر هذا ديال الحضور تيجي باين في العنق فيه هذا لو موتيف هذا حضاري حجيره خضراء هنايا صحيح وسنيسه ديالته رقيقه هانتوما فيه حجيرات هنايا في الجناب تيجي حضاري ولكن غزال. شفتوا هانتوما حتى هو صراحه جا مع السيدي مي هذا بلوس حضور يعني هذا بلوس الا كنتو تلبسوه بوحديتو فريمون بوحديتو كيجي عاطي ولا مع شي حجيره خضراء هنايا تيجي غزال. الوغ البنات هذا ديال الحضور بوغ البنات اللي تيبغيو يلبسوا في الحضور داكشي شويه راقي. الوغ البنات لو بري ديال هادي 5500 درهم حتى هو اون بروموسيون تيبقى في 5500 درهم 110000 ريال 5500 درهم. فوالا عافاك مقفل ديال لويزا لالا دارين الدنيا. الوغ لي غورمي ديال لويزا ما كرهتش دوزي عندي بريفي يلا وجدت لكم واحد. دونك كاين لي غورميت وكاين البغاسلي. البنات غنوريكم حتى هاد لا سيليكسيون اللي لابسه لكم انا هنايا في يدي. دونك هنا لبست لكم هاد لو بغاسلي هذا اللي خارج خلاص طوندونس تيجي مع الكارتي كيحمق هانتوما نزومي لكم باش تشوفوا. دونك هذا البنات كيجي مع الكارتي غزال هذا لو موديل هذا الغليظ كاين رقيق ديالو. دونك هذا الغليظ داير 9000 درهم 9000 درهم ابوبخي 900 اورو. عندي لكم هذا الكارتي هذا الكارتي الغليظ 7500 درهم بوغ البنات اللي تيبغوا فريمون كارتي غليظ. دونك هذا عريض لي فيس ديالو بويض وداير 7500 درهم 7500 درهم. عندي لكم هاد لا غورميت اللي فيها 4 ديال لي فان كليف 1 2 3 4 من الجهه الاخرى. دونك هذه دايره 5000 درهم 100000 ريال ابوبخي 500 اورو. اي هاد لا غورميت الغزاله ممتازه هاد لا غورميت فرانشمون سامبل فيها 3 ديال لي كولور لو جون لو برونز لارجونتي. بالنسبه لي فام اللي تيبغيو لي غورميت سامبل ما فيهم لا حجيرات لا والو او ميم طون تروك تري شيك اللي تلبسوه مع لا سيليكسيون ديالكم. فوالا هانتوما كيفاش كتجي صحيحه وديال تو لي جور. اي بور لو بري 6500 درهم 6500 درهم تقيقل وصحيح ابوبخي 650 اورو البنات 6500 درهم ولكن غورميت لي وازنه وصحيحه وفريمون ديال النفس غورميت ممتازه. شوفوا لي البنات فريمون سعدات مولاتها بها. هذه البنات فيها اون سول بياس يعني وحيده اللي جبنا منها اون سول بياس 6500 درهم 3 couleurs argenté, bronze et doré et ça passe avec les bracelets, les gourmettes مع كلشي والفيرمور ديالها كبيبر. فرانشمون سي موديل تري جولي. دونك فوالا لي فين نكملوا ان شاء الله بوغ هاد لا غورميت هادي ممتازه
6500 درهم 6500. لا غورميت 5000 درهم. لو براسلي 7500 هذا 9000 درهم. دونك فوالا نيزيتي با تسكرينيو وشوفوا لي هاد لا سيليكسيون جات زوينه. سكرينيو اي موديل البنات عجبكم اي دوزو عندي سور بريفي. اي في هاد اليد هادي لبست لكم هاد لا باغ. دونك لا باغ بحال لو ستيل غادكو. فوالا هاد لا باغ ديال لو ستيل غادكو. شوفوا كيفاش كتجي غزاله سامبل وفيها الحجيرات غير في هاد لانون الاخراني. لبست معاها هاد لا غورميت هادي جات زوينه باسكو هادي حتى هي سين غورميت غادكو مع هاد لو موتيف غلوي هنايا. تقدروا تلبسوا مع لا باغ لوي ولا لا باغ بحالها يعني نفس الخدمه ديال السلسله. الوغ البنات لا باغ دايره 2300 درهم اي لا غورميت دايره 10500 درهم. دونك هذه البنات غليظه 10500 فيها لي زانو فين تقدروا تسدوها فين ما بغيتو بيان سور. فوالا و بور لي 3 غورميت البنات ديال لي بول شاكون دايره 2100 درهم 2100 درهم الوحده. ولا بغيتو ثلاثه غادي ندير لكم بيان سور ان بري بروموسيونيل. الوغ البنات بوغ هاد لي غورميت ديال لي بول فوالا هاد لي غورميت ديال لي بول دايرين شي 2100 درهم الواحد ديال غافينيتي. مي الا بغيتو لي 3 كتبقى فيهم اون ريدكسيون غزاله. الا بغيتو ثلاثه كتكون فيهم واحد لا ريدكسيون امبورطونط. دونك الا بغيتو البنات لي 3 دوزو عندي سور بريفي باش ندير لكم لا ريدكسيون ديالهم بثلاثهم كيتقاموا ا بوتي بري البنات. لي بول سي صراحه ماست حتى هما كيجيو زوينين هكذا في اليد. كتنساو راسكم فريمون توضاو بهم وكلشي فريمون ديال طول لي جور وصحيحين وتيجيو او ميم طون راقيين حتى في اللبسه كيجيو راقيين. سورتو لازتو عليهم شي غورميت بحال هكذا ولا هذا تيجيو غزالين. دونك فوالا نحاول نديزومي. فوالا الوغ نكملوا البنات مع لي زارتيكل. جبت لكم كذلك هاد لو براسلي. دونك هاد لو براسلي حتى هو الغزال ديال غافينيتي البنات فيه كله لي بول سليك ديال الذهب من الوسط وفيه هاد لي بيير سي دي بيير بريسيوز هانتوما. فوالا اي بور لو بري دير 5200 درهم 5200 درهم. عندي لكم كذلك البنات لي باغ دو مارياج. الوغ بور لا باغ دو مارياج اللي كانت كتعجبكم بزاف اللي فيها الكارتيي اي لو برونز وهاد لو موتيف كاري الي دو روتور. راه لو ستوك ديالها دابا موجود. كانت كتعجبكم بزاف هاد لا باغ اللي تري سوليد شيك طوندونس وفيها اون سول باغ. شفتوا اون سول باغ مي من الفوق كتبان بحال لي 3 باغ. دونك فيها دي باغ هكا مداخلين مع بعضياتهم لو برونز لو جون اي لارجنتي بور لو بري 3500 درهم 3500 درهم البنات. فوالا 3500 درهم البنات 70000 ريال. هانتوما صحيح. دونك سكرينيو. شيماء انتبهي للصوت مشى. اختي رجاء واش مشى عندكم الصوت في انستغرام حيت انا نورمالمون كيبان لي مزيان. حسين شوف لي في انستغرام واش كتسمع الصوت مزيان ولا لا حيت فيسبوك كيتسمع كلشي مزيان مي في انستغرام دونك ما تتسمعش واقيلا بيتيتر. دونك نعاود نشوف واش كيمناش. شوف انستغرام واش كيتسمع الصوت مزيان ولا لا. الوغ البنات هاد لا باغ هادي كتجي غزاله تقدروا تسكرينيوها اي صيفطوها لينا سوغ بريفي ان شاء الله 3500 درهم 3500 درهم صحيحه. فريمون باغ دو مارياج غزاله ممتازه صحيحه فيها هاد لو ستيل كاري بحال لي ديامون برونز هنايا اي الكارتي. فوالا دونك لي في حيت البنات انا عندي هنايا شفت من تليفون اخر تيتسمع في الانستغرام ما عرفتش المشكل ياك من عندكم ولا ولكن كلشي كيقول لي سابق دونك مشكل من عندي. داكوغ غادي نخرج نعاود ندخل من عندكم. الوغ نعاودوا لو لايف ان شاء الله سوغ لا ماشي فيسبوك الصوت مزيان اختي نزاله لا يخطيك غير في الانستغرام اللي ما كيتسمعش مزيان. بري ديال السلسله كريستيان ديور اختي سكينه. دونك بري ديال السلسله كريستيان ديور ها هي كيفاش كتجي 1400 درهم 1400 درهم ابوبري 140 اورو. فوالا 140 اورو تقريبا بور لو بري. فوالا
نعاودوا نلونسيو ان شاء الله اللايف البنات. واش ذهب اختي كريمه؟ الوغ بالنسبه للبنات اللي يلاه كيدخلوا معنا كنبيعوا الذهب عيار 18 كارا اللي كاين في المغرب كامل، صوف كو حنا تنحاولوا نديروا لكم دي بري اللي تيكونوا مناسبين، تنديروا لكم لا ليفريزون غراتويت بارتو او ماروك افيك ان بتي كادو سيمبوليك اي او ميم طون تندخلوكم في لا طومبولا. دونك البنات ما تنساوش لا طومبولا اللي بزاف لي كليونط منكم ربحوا فيها وباقيين غادي يربحوا مازال، وان شاء الله ما كرهتكمش كلكم تربحوا ان شاء الله. دونك حتى هذا الشهر هذا حتى هو كاينه اون طومبولا، اي واحد تقطع عندنا راه كيدخل فيها. دي فوا تنديروا لكم جليبات مغربيين، دي فوا تنديروا لكم دي زارتيكل ديال الذهب، دي مونطخ اوريجينال كل مره واشنو. دونك البنات نيزيتي با ملي كتقداو عندنا راه كتربحوا اي لا ليفريزون غراتويت اي لو بتي كادو سيمبوليك على ليفريزون اي لا طومبولا اللي كتشاركوا فيها، او بيان سور كنديروا لكم دي بري اللي مناسبين افيك اون كاليتي اللي كتكون مزيانه باذن الله. دونك مرحبا بكم البنات. لا باغ مدفوره عافاك لالا وي ام. الوغ هاد لا باغ دايره 2300 درهم 2300 درهم، مي قياس الا كان عندك قياس صغير كتبقى مقل منها الثمن هذه حيت قياس شويه كبير. ديجا انا كيجي نو هذا قياس صغير، دونك قياس صغير كيتبقى موان شير. القياس هذا كبير برشي شويه 2300 درهم 2300 درهم 46000 ريال. بوغ لا باغ البنات نعاود نوريها لكم، سكرينيوها لا باغ دو مارياج اي لي دو روتور راه فيها لو ستوك البنات. هانتوما باغ دو مارياج غزاله فيها 3 كولور، لو كاري من هنايا برونز اي لو جون 3500 درهم صحيحه. سيل فو بلي واش صحيحه السنيسله ما تقطعش دغيا اختي سكينه. دونك بالنسبه لهاد السنيسله اللي نقدر نقول لك عليها صحيحه، لي موتيف ديالها قاصحين. الوغ هاد لي شين واخا رقاق راهم صحاح، يعني ما تخافوش منهم. طونك السلسله ما تجريهاش هكذا بالجهد ما عمرها تقطع، يعني الا تجرات بالجهد اي سلسله كتقطع راكي عارفه اللي كان السبب. مي تلبسيها في عنقك هكذا عادي دوشي بها وداكشي ما تخافي منها والو، فهمتيني. دونك هي واخا رقيقه راها براتيك وصحيحه يعني ديال تو لي جور. فوالا وفيها بيان سور واحد لاكوت هنايا عطيها واحد لو كوتي غزال. فوالا فوالا غورميت غتكون لي في يديك والخاتم ديالها اختي سليمه. الوغ لا غورميت غتكون لي في يدي دايره 10500 10500 درهم، هذه كتجي غليظه وثقيقله 10500 درهم 10500، ولا باك ديالها 2300 درهم 2300 درهم 2300 درهم 46000 ريال. عندي ليكم البنات كذلك واحد لانسومبل كود كار حتى هو غزال بوغ البنات اللي تيعجبهم اللويز وتيجيهم غالي. دونك راه وجدنا لكم واحد لانسومبل ديال اللويز بواحد لو بري اللي مناسب بزاف، نوريه لكم. الوغ هانتوما البنات بالنسبه للانسومبل ديال لويز هو كيفاش تيجي. دونك فيه لا غورميت لي بوكل لا باغ اي لا غورميت، لانسومبل كامل داير غير 1,040,000 ريال. فوالا انا غادي نوريها لكم دابا من البوسه. دونك غنحاول نلبس لكم لانسومبل ديال لويز باش تشوفوا كيفاش كيجي، حيت بزاف لي كليونط منكم سولوني عليه. هذا الي ا بيتي بري الصراحه. شوفوا لي بوكل ديالو كيفاش دايرين. دونك تيجي فيه الفروج من القدام ومن اللور كيجي على شكل رياله. دونك اللور سامبل ومن القدام فيه الفروج. دونك نوري لكم البوس. الوغ البنات دابا سي لا طوندونس هادشي ديال لويز كيجي غزال. فوالا عندي لكم كذلك لا باغ ديالتو حتى نوريها لكم، لا باغ اي لا غورميت. وعاد باش كاينه لاشين ديالتو حتى نلبسها لكم باش تشوفوها. هانتوما لي في سنيسله كيفاش دايره، غادي نزومي باش تشوفوا مزيان. الوغ البنات ها هي السنيسله ديال لويز كيفاش كتجي غزاله. السنيسله ديال فيها لي كوت هنا في الجناب، نزومي حتى هنايا السنيسله فيها لي كوت هنايا في الجناب. لا الهام فوزيت سور كازا، لا حنا اوني سور ستات اي تنديروا لكم لا ليفريزون بارتو او ماروك. وبالنسبه لكازا كتكون لا ليفريزون ا دوميسيل. فوالا ماشي فيا امانه. دونك لا ليفريزون كازا كتكون فيا ليفرور، لي زوتر فيل كتكون فيا امانه، مي دي فوا تيديوها لكم حتى للدار. دونك فوالا لي في لاشين ديال لويز كتجي على هذا الشكل، لي بوكل ديالها
هانتوما كيفاش دايرين. دونك لي بوكل، لا شين بوندونتيف، لا باغ اي لا غورميت. Voilà les filles, la gourmette, c'est ça. Voilà, la bague et la gourmette. شوفوا شحال غزالين كيجيو في البيسه، رائعين. Donc ça c'est la bague et la gourmette, les boucles et la chaîne. Voilà. حاولت نوريهم لكم كاملين باش تسكرينيوهم. هانتوما la bague, la gourmette, les boucles ou la chaîne pendentif avec les gouttes اللي تجي صراحه غزاله هكذا في البيسه. هانتوما دونك لونسومبل كامل البنات داير 1,080,000 ريال، 14000 درهم، 1,080,000 ريال، ابوبخي 1400 اورو. دونك هذا سي لو بري ابروكسيماتيف 1400 اورو البنات. 1,080,000 ريال، 14000 درهم. لا باغ، لا غورميت، لي بوكل نازلين اي لا شين. شفتوا فرانشمون انصومبل غزال، اي حتى بارابور لو بري راه فريمون مناسب بزاف بارابور لهاد لو بري هذا. دونك عندنا لي زونسومبل ديال لويس كيبداو غير من جوست المليون الفوق، مي هذا حاولنا نديروه لكم ا بيتي بري او ميم طون الي تري سوليد البنات، يعني فريمون صحيح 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 وما تندموش عليه. سي ان تروك سامبل، فهمتي اللي راكم عارفين الفروج سي موديل اللي ما تيديموداش تيبقى توجور. فوالا دونك تو لونسومبل داير 1,080,000 ريال، 14000 درهم. فوالا كترسلوا اوروبا مالوغوزمون لا، دونك تنصيفطوا غير داخل المغرب. الا عندكم لا فامي هنا في المغرب راه تنصيفطوا ليهم، ولا خلاص لا كان عندكم شي واحد هنا في المغرب غادي يطلع عندكم تماك لوروب نصيفطوا معاه لا كوموند. فوالا دونك لي بوكل سي سا، لا باغ، لا غورميت اي لا شين بوندونتيف. دونك البنات تو لونسومبل داير 1,080,000 ريال، يعني غير 14000 درهم لونسومبل كامل ديال لويز، و الي تري سوليد، يعني من ناحيه الصح راه على حسابي فريمون البنات صحيح وديال دائما. دونك فوالا هادو هما لي زارتيكل كنت بغيت نوريكم صراحه. عندي لكم كذلك هاد لا باغ د مارياج، هادي حتى هي غزاله كتبان بحال ديامون. دونك هادي سي سوليتير افيك دومي اليونس. هانتوما غزال تيجي شنو هادي دونك فوالا. بالنسبه لهاد لا باغ دو مارياج البنات داير الثمن ديالها 2400 درهم، 2400 درهم. دونك هذا البنات داير 2400 درهم، 2400 درهم، فيها سوليتير اليونس. تقدروا تسكرينيوها، راه حطيناها لكم في ديغني بوست في انستغرام. فوالا غورميت اللي في يديك بشحال. الوغ لا ماسه بالنسبه لهاد لا غورميت في 4 لي فان كليف دايره 5000 درهم، 5000 درهم. عندي هاد لا غورميت الثانيه حتى هي ممتازه. هانتوما كيفاش دايره هاد لا غورميت الثانيه ممتازه، داير الثمن ديالها 6500 درهم، 6500. فوالا وعندي لكم كذلك هاد لا باك دو مارياج 3 دي دايره 1000 و خليني نتاكد باش ما نقولش شي بيتيز. دونك هذا البنات داير الثمن ديالو 1900 درهم. هانتوما تيجي على هذا الشكل، فيه 3 ديال لي 3 دي وسوليتير. عفاك مارياج 1200 درهم. وي لا بالنسبه لهاد لو بري هذا كاين في لي مارياج، غير دوزي عندي ان شاء الله سور بريفي نوريه لك. عندي لكم هاد لا باك د مارياج حتى هي فيها سوليتير سيرتي و اليونس، دايره 1900 درهم، 1900 درهم. فوالا وعندي لكم البنات كذلك لي براسلي هانتوما بحال هادو. دونك فيهم هاد لا كولور. دونك هادو فيت سي ان براسلي اوم اي فام، تيقدروا يلبسوهم لي زوم كوم يلبسوهم لي فام. لي فام خلاص تيخلطوهم مع دي براسلي. نوريكم باغ اكزومبل بحالاش، بحال لو موديل فريد. لو موديل فريد سي ان موديل تيلبسوا لي دو. فوالا بحال مثلا لي فام تيقدروا يديروه مع لي براسلي بحال هكذا، تيجيو سيليكسيون مخلطين مع لي براسلي. ولي زوم حتى هما تيقدروا يلبسوهم. فوالا بور لي زوم تيلبسوا الذهب. دونك عندنا لي موديل هادو كل واحد فيهم داير 2100 درهم، 2100 درهم البنات الواحد. عندي لو موديل فريد فهاد لا كولور اتيرونت، لو غري فهاد لي زانو هادو، هاد لي دو موديل نوار اي مارون. فوالا فوالا البنات. دونك هادو هما لي زارتيكل بور اوم بور لي براسلي. دونك فوالا جيسبر ان لي زارتيكل يكونوا عجبوكم.
عندي لكم كذلك هاد لونسومبل اللي دايرين فيه بروموسيون. دونك هذا البنات فيه لي بوكل وشين بوندونتيف 950 درهم 950 درهم. السلسله بالتعليقه ولي بوكل بجوج بهم 950 درهم تيجيو رقاق وديال طول لي جور. وعندي كذلك لي زانسومبل فان كليف اللي كتسولونا عليهم بزاف. الوغ بوغ البنات اللي تيبغيو فان كليف اون نوار انسومبل صغير كاين هاد لو موديل. دونك هذا انسومبل صغير ديال فان كليف. وعندي كذلك انسومبل اخر ديال فان كليف مي في البيض. هاد الفان كليف هذا كيجي في البيض وكبيبر شي شويه ديال طول لي جور. دونك عندنا الفان كليف بيض والنوار والفيغ. دونك فوالا لي في. ونعاود نوريكم اخر حاجه هي هاد لا كرياسيون اللي خدمنا لكم. هاد لاشين ديال سي دي بوغ البنات اللي بغاو يكومونديوها راه فيها ان ستوك. دونك سكرينيوها البنات ودوزو عندنا ان شاء الله سور بريفي بوغ باسي لا كوموند ديالكم. جيسبر ان هاد لي زارتيكل اللي وريتكم يكونوا عجبوكم. ونيزيتي با البنات اي حاجه عجباتكم دوزو عندنا ان شاء الله سور بريفي وما يكون يخاطركم. دونك فوالا نحيد لكم هادي. بون ما غاديش نقدر نحيدها نخليوها ماشي مشكل. ها نتوما دونك فوالا لي في بور لا شين ها هي كيفاش كتجي غزاله وتجي طول لي جور. دونك جيسبر ان هاد لي زارتيكل يكونوا عجبوكم. نيزيتي با اي حاجه عجباتكم كيف قلت لكم سكرينيوها صيفطوها لنا سور بريفي تنديروا لكم لا ليفريزون غراتويت بارتو او ماروك فين ما كنتو كنصيفطوا لكم حتى لعندكم افيك اون ليفريزون غراتويت ان بوتي كادو سامبوليك اي تندخلوكم في لا طومبولا بيان سور. اي وهذا الشيء كامل كتاخذوا لا كاليتي ا بوتي بري. اللي يخطيكم علينا تبارك الله عليكم مرحبا بكم كاملين. شكرا لكم بزاف على لي بارطاج لي كومونتير ديالكم. اللي يخطيكم الثقه ديالكم بيان سور هذا الشيء شرف كبير لينا. سي بوغ سا تنبغيو دائما نديروا لكم دي كادو ونديروا لكم دي طومبولا باش نشكركم على الثقه ديالكم. شكرا لكم بزاف تبارك الله عليكم. كانت معكم شيماء من مجوهرات اميره اللي في مدينه ستات. مرحبا بكم تلاقاو ان شاء الله في لايف جديد.